ها وليدي بشرني، طلع النتائج لو لا؟ يلا اريد افرح بيكم. اي بابا اي بابا، قالوا اليوم راح ينزلوهم بالنت. يا الله. يا رب. يا الله. يا رب اطلع ناجح معدل عالي يا رب. ان شاء الله. يا رب يحترق الراوتر قبل لا نشوفهن يا رب. ها محمد، شو كانك خايف؟ انت مو قلت لي انا مجاوب بالامتحان؟ اي يابا انا مجاوب بالامتحان، وحتى بالعطله هم مجاوب، بس الدنيا ما تتامن يا والدي. انا من هسه اريد المعدل، انت تدخل كليه طب وانت تدخل كليه هندسة. إيه لا يابا لا، انا اريد ويا اخوي ما اعوفه. عافية عافية عليك، شوف اريد يدخل وياك كليه طب. لا اريد اصير فراش يا بالعيادة. شنو وليدي؟ انا بديت اخاف من حكيك. وانا خايف من نعالك. اي نزلت النتائج. يا الله. نزلت. اي. ايه بشرني. إيه يا رب ولد. يوسف يوسف يوسف. إيه. اي إيه. ناجح ابوي ناجح. يا الله. معدل 99، معدل 99، الحمد لله والشكر. عافية وليدي، عافية وليدي، عافية وليدي، رفعت راسي. شوف اخوك، اخوك رفع راسي، انت ايش راح ترفع؟ بكيفك انت اختار الضغط والسكر. إيه لا يابا احنا هسه خلينا فرحانين بيوسف ونجاح يوسف، ليش احنا نخلي الفرحتين سوا؟ كل واحد يفرح له بوحده. وليدي لا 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 لا، انا اريد افرح بيكم اثنينكم، واهم شيء عندي المعدل. وانا اهم شيء عندي اعصابك. إيه خل اشوف اسمي، خل اشوف اسمي. امجد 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 امجد. امجد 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 منو امجد؟ ها اي امجد، بس كون يطلع ناجح. وليدي شوف اسمك محمد. خوش. محمد. محمد انا؟ إيه. محمد محمد. محمد محمد محمد. محمد. اي ناجح ناجح. يا الله. مبروك ابو جاسم، مبروك. مبروك. خليني اشوف لك المعدل. اي اي شوف لي المعدل. هذا محمد جاسم، هذا مو انت. إيه عادي احنا اثنين محمد، ماكو فرق. شنو ماكو فرق؟ ها. شوف لي اسم اخوك وشوف لي المعدل مالته. بشرفك لا تقراه، بشرفك لا تقراه. اي. راسم. ها؟ محمد راسم. إيه عادي شوف لي المعدل. ولك يا معدل هلي. ها. بابا بابا احنا براسم بينكرهن. شنو؟ ولك ليش راسم؟ جاوبني ليش راسم؟ سالفة تسالني انا خو بسال هذا ليش ناجح؟ ولك وانت ليش ناجح؟ شنو ليش ناجح؟ ولك ما خجلت من نفسك؟ مو عيب عليك؟ مو كان مستواك زين، ليش ما حافظت على مستواك؟ مو انا شعري ما حافظت عليه، حافظ على مستواي. ولك بهرني سنة كاملة بحرها وبصيفها وببردها ومطرها. خريفها لا تمس. خريفها؟ هسه اخرف عينك. ولكم ما استحيتوا؟ لا مو انت وياك، انت ما استحيت سنة كاملة ما رايد من عندكم شيء، بس كلمة ناجح، تجوني بكلمة ناجح، اريد افرح بيكم، اريد ارفع راسي بيكم، وهذا مستقبلكم. يلا ابوي ان شاء الله السنة الجاية اعوضها. وش اعوضها؟ تورطني انت؟ شو اعوضها؟ اثنينكم ببيت واحد، نفس الاكل ونفس الشرب ونفس اللبس ونفس المدرسة ونفس الصف، ليش هذا ناجح بمعدل 99 وانت راسم ب 99؟ تدري صدق يابا؟ اتفقنا انا واخوي، هو يجيب 99 وانا علي الواحد، تصير 100، واي كلية تطلع لنا اثنيننا بالنص. راح يجلطني، انطوني النص خله فرغه براسه. افهمني، سنة كاملة بحرها وببردها وبصيفها وببردها ومطرها وببردها وببردها.